الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ثم صلاة وسلام على نبينا ثم صلاة وسلام على نبينا نبي محمد ثم صلاة وسلام على نبينا نبي محمد الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ثم صلاة وسلام على نبينا ثم صلاة وسلام على نبينا نبي محمد ثم صلاة وسلام على نبينا نبي محمد الحمد لله رب العالمين ثم صلاة وسلام على نبينا ثم صلاة وسلام على نبينا نبي محمد ثم صلاة وسلام على نبينا نبي محمد أذان الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।